السلام عليكم حبيباتي غزالات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا يا ربي في احسن صحه وفي احسن حال يا رب. اليوم جيت باش نقدم لكم واحد المسيمنات اللي خفاف هاد الدرافات وسريع التحضير. هذوك المسيمنات معمرين ان شاء الله. دونك في 10 دقائق انت واجده. كاين العجل لا دلك لا تسمحني، تابعيني وشوفي كيفاش غنعمل. دونك غنبداو دابور يعني بالطريقه ديال تحضير العجينه، بعد غندوزو لطريقه تحضير الحشوه ونشوف كيفاش غنعمرهم. اوكي يلا البنات بسم الله. دونك المقادير ندور لكم التليفون. دونك عندنا دقيق، انا خديت 3 كيسان، ابخي كل وحده تاخذ يعني اللي حبت. دونك 3 فيغ دو فارين بلس 1 كويير دو لوفور شيميك، معلقه ديال خماره الحلوى. انا غنحطها على البنات وغنخويهم هنايا. وشويش الملحه، ان بو دو سيل، ان بو دو سيل. دونك انا الملحه البنات كنعبر بيدي، وانا ما كنعرفش نعمل بمعلقه. دونك بشويه الملحه، ان بو دو سيل. دونك عندنا ميزاننا 2 كويير دو بور فوندي، 2 معالق ديال الزبده. فوالا وغنديرو شويش الخل، يعني جات معلقه صغيره ديال الخل، شويه ديال الخل باش كيرطب وكيخلي العجينه زوينه. اوكي البنات، وغنجيب ماء دافئ. دونك ici on a mis les filles 3 verres de farine. Moi j'ai mis à mesure comme ça. Donc après c'est à vous de choisir la quantité, c'est à volonté comme vous voulez. Moi j'ai mis 3 verres de farine, pardon. Donc 3 verres de farine. J'ai mis 2 cuillères fondues de beurre. J'ai mis une petite cuillère de sel plus une petite cuillère de vinaigre. Maintenant on va mélanger le tout avec de l'eau tiède. Donc, je vais mettre de l'eau. Après l'eau, la quantité d'eau ça dépend la farine. Donc البنات الماء على حسب لا فارين. دونك كاين لا فارين اللي كتشرب وكاين لا فارين اللي ما كتشربش. داكوغ، فاحنا هنا العجينه ديالنا خاصها تكون جاريه شويه بحال عجينه المغرب، غير هي خاطره شويه. Donc il faut que ça soit la farine, les filles liquides comme comment on appelle ça, comme les crêpes. Donc on va tout bien mélanger. On se casse pas la tête, hein, juste mélanger comme ça. Donc je répète les ingrédients les filles. Donc j'ai mis 3 verres de farine, 2 cuillères fondues de beurre. J'ai mis du sel, une petite cuillère de sel, une petite cuillère de vinaigre. Ok. Donc j'ai tout mélangé bien. Voilà. Et je vais passer au mixeur. Je ne casse pas la tête. Donc directement, on va mettre ici et je vais passer au mixeur les filles. Voilà. Et donc, je vais le passer au mixeur et après je reviens vers vous. نرجع معكم البنات من بعد. دونك ما طحنت داك الخليط ديال لافارين غنوريه لكم. دونك ها لا تكستور تاعو كيفاش عامله. دونك فوالا كيكون هكا خفيف. داكوغ. دونك غندوزو للطهي ديالو دابا. دونك دابا البنات غنوريكم طريقه الطهي بلا ما نخوي شي طاسه ونضيعو ونسخو الماعن على والو. دونك فوالا درت انا عملت المقله هنايا تسخن. من بعد ما سخنات غناخذ واحد الامبانسي هكا ديال لوسيل ديال الزيت، باردون غناخذ شويه الزيت هكا في البانسو وغندهن. دونك وغنخوي شويه. تاخذوا نتوما مغلفه، انا ما كناخذش مغلفه، ما كنبغيش نضيع الوقت البنات في يعني في نبقى هز حط كندير نيشان منها، ما كنكثرش عندنا الماء عند غسيل نوحلو. دونك كنحطوه بحال هكا حتى كيطيب. نتوما غتشوفوا كيفاش. ما تكثروش البنات، خاصها تجي رقيقه بحال دو كريب، خاصها تجي رقيقه. دوك نشوفوها من الجناب نشفت مزيان. فوالا نخليوه حتى
نحسوا بها شويه. هكا باقا ما شدتش روحها. ملي تشد روحها دونك فوالا خاصهم يبقاو طريين، ديك خاصها ما تطيبش بزاف. حاولوا ما امكن ما تطيبش بزاف البنات. فوالا نقلبها هكا. هاد غير كيطيبوا يعني ما كياخذوش الوقت. نوريكم الاولى والثانيه كيفاش ومن بعد نعاودو نقلبوها ثاني هكا صافي ونحطو يعني غير نص طيبه باسكو باقي غيعاودو يطيبوا. دونك نوريكم بنات الا بغيتو تعرفوا العبار المغلفه غنوريكم كيفاش. انا ما ولفتش نعمل المغلفه ولفت هكا. مثلا انا عندك مغرفه غديري قياس هكا هذه ما غارفاش فوالا يعني كنعملو غير شويه وكنخليوه وماشي كل مره كندهنوها البنات. دونك فوق غير ما خاص العجينه تكون خفيفه. العجينه ما تكونش ثقيله بزاف البنات. شوفوا لا تيكستور ديال فوالا il est vraiment liquide comme la pâte en fait à crêpe. فوالا خفيفه ما تكونش ثقيله بزاف. صافي كنقلبوها. مرة كندهنو هاد لابوال ندهنو المقله بشويه هكا بالبانسو بزيت باش نديرو ثاني بزاف الزيت نعمرو غير شويه. نعاودو نقلبوها تاني هكا. خاصها تبقى باش طيب من جوج يدخلها شويه طياب كيما قلت لكم. ما خاصهاش تحمر دونك تبقى هكا حتى كطيب. نحسو بها دخل شويه طرقاش العجينه ونقلبو تاني. خاصها تبقى طريه رطبه في يدينا باش تجينا سهله في الطيب. فوالا نعاود قدامكم واحده اخرى. نحيدها من قدام النار. هادوك يجيو بحال السمنات معمرين غزالين وساهلين يعني في التوجد ديالهم. نبقاو نعاود ندلكو نعجنو ساهلين ماهلين. كنتسناوها كيف قلت لكم. دونك شتيو كي كيجيو البنات دونك خاص السمك ديالهم يكون رقيق ما يكونش غلاظ بزاف باش ما يجيوناش معجنين. شفتوا دونك فوالا كطويهم كما بغيتي تلعبي بهم كما بغيتي. هذاك الخل كيحافظ لهم على الطراوه ديالهم وديك الزبده ثاني يعني راه محتاجينش كل مره نعملوا ندهنوهم. دونك البنات شفتوا الطريقه كيفاش. دونك من بعد نتلاقى معكم باش نوريكم الحشوه كيفاش غنحضروهم بعد كيفاش نعمروهم. داكو حبيبات ديالي. دابا البنات بعد ما خلصت يعني الطياب ديال الكريم ديالنا المسمن. دونك دابا غنقدم لكم مقادير ديال الحشوه. دونك المقادير وهي انا عندنا هنا بصله مشربله محكوكه يعني مقرده وعندنا الزيتون دونك سي دي زونيون زونيون غابي
avec des olives coupées, donc zitoun, ou des poivrons piquants, c'est à choix, soit poivrons des poivrons donc douces, comme vous voulez. Ici, on a des carottes râpées, عندنا خيز محكوك, وعندنا هنا الكفتة viande hachée, عندنا هنا قزبر ومعدنوس مقطعين, du persil et du coriandre coupé, du sel الملحة, وعندنا هنا دي شامبينيون, دونك البنات الشامبينيون راه كلشي عارفو, وعندنا هنا دي زيبيس, دونك ici il y a du cumin, الكمون, عندنا سكينجبير دو جونجابر, عندنا الكوزة هنا دونك دو مسكاد, وعندنا هنايا كومون نابيل سا البزار بوافرون نوار, كركمه, الخرقوم عرق باسكو ما كنستعملش بزاف يعني داك الخرقوم ملون, دونك هذا صحي من الاحسن, دي بابريكا دونك تحميره البنات, فلفل احمر حلو, دونك هذه تحميره كنقولوا حنا المغاربه. دونك غنتوكلوا بسم الله على بركه الله, نوريكم الطريقه كيفاش غنبدا. دونك غنبدا بالاول, غنرمي الكفتايه البصلايه الاولى, فوالا نبدا نركب لكم. دونك انا ديجا ميلوني الزيت, دونك ديجا انا درت الزيت, فوالا. نخليو البصله حتى تحمر الدبن البصله, دونك on va bien sauter les oignons jusqu'à ce que devient un peu doré. On va ajouter aussi des carottes râpées, donc غنزيد خيز محكوك, جزر محكوك. ساهلين, après la farce des fils c'est au choix, vous pouvez mettre ce que vous voulez. دونك البنات رجعت معكم, دونك من بعد ما شفتوا دونك البصله وخيزو هما دبلوا, دونك après avoir bien doré les carottes avec les oignons, غنزيدو الكفته, فوالا. كان عسريه البنات سي بوغ سا كنلقاكم الظهر ديالي. دونك غنزيدو البصله, باردون, غنزيدو الكفته على البصله, يعني ما كايناش نحمر البصله الكفته وحدها, دونك الكفته غادي تحمر مع نديروها نزيدوها على هاد الخيزو والبصله, كلشي غيتشحر مع بعضو, بيان لي كادو بيان. Donc si vous avez remarqué, j'ai pas mis encore des épices, donc c'est exprès, c'est pas une idée, parce que si on dit les épices من départ كيحرق لينا, ça va coller. Maintenant je vais ajouter des champignons, غنزيد الشامبينيون البنات, وغندير شويه الملحه, دونك فوالا الملحه عينك ميزانك, فوالا chacun son goût, on met un peu du sel, voilà. Je vais mettre des persils et du coriandre, de القزبر والمعدنوس, à peu près 2 grandes cuillères. Je vais ajouter aussi des olives. Donc البنات ما نكثروش الملحه باسكو عندنا الزيتون مالحه. Moi je vais pas mettre le piment vert parce que je vais mettre les salades à la place. Après chacun son goût, كما قلت لكم كل واحد والشوا تاعو, يعني كل واحد على حسب الذوق ديالو. Je vais ajouter maintenant des épices. Donc غنزيد دابا العطريه البنات بعد ما لحمت الشحه, غنزيد العطريه.
صافي. سي بغيتو ديروا دي كورجيت غابي، اللي بغى يدير القرعه محكوكه، فلفله محكوكه مكمشلوضه رقيقه، اللي بغى يدير يعني الخضره نتوما حر في الاختيار. يعني بصله مثلا او هذا راه تما كيجيو زوينين. داك لي كورجيت اوسي والبوافوار كيجيو تما زوينين. انا ما عنديش يعني كنقضيو بالموجود اللي عندنا في البيت ديالنا كنقضيو به البنات، ماشي ضروري في الاسره. يعني الحشوه ثاني كل واحد والاستطاعه ديالو. كنخليو بحال هكا بيان حتى كيطيب ويتشحر. وغادا انا البنات على بلاص دو لا بوفرون دونك دو بيمون فيرت. دونك موا جو في ميت اون كويير دو هريسه. دونك انا البنات غندير معلقه ديال الهريسه حيت كيعجبني لوغو ديال الهريسه. بلاصه ديك الفلفله حاره غادا ندير معلقه ديال الهريسه. دونك اون كويير. دونك ابري سي شاكان كوم كي قلت لكم كل واحد وعلى حساب الذوق ديالو، على حساب يعني لو شوا ديالو، كل واحد ولوغو ديالو. يعني نتوما حاولوا ديروا اللي حبيتو. انا هذه غير فكره، وحتى ثاني كل واحد ثاني على قدر المستطاع ديالو. ولي شامبينيون سي با اوبليجي لي فيه، عندك ديريهم، ما عندكش ما ديريش، قضي باللي كاين. حنا يعني اهم حاجه هو زعما الانسان ما يكلفش على نفسه. انا هذه كتعجبني بزاف البنات، كتعجبني بزاف. يعني انا الزوج ديالي اليوم صايم وقال لي والو حنا عاملين ديك البسينات مع عمري ما هادو بقى يعجبني ندلك ونصدع راسي. صافي من بعد اللي في جو في فو دير دونك جو في ميت اون كويير دو صوجا. غندير معلقه ديال الصوجا البنات، اون كويير دو صوجا باسكو نسيت ما قلتها لكمش في ملي قدمت لكم لي زانغريديون. فوالا اون كويير كتعطي بنا هذه حتى هي كتجي فنه. فوالا البنات كما كتشوفوا فخلاص ها هو يعني كلشي وجد. الحشوه دابا راهي طايبه، كنذوقوا الملحه بيان سور. هادشي بنين البنات ما شهيتكم فيه وغزال شهوه منه. دوك الحار على سا ديبو لوغو. البنات اللي بغاش دير الحريره الحريره ويلي وعدي. البنات اللي ما بغاش دير الهريسه سي با لا بين. انا كنبغي الحار، زوج ديالي كيبغي الحار، دونك انا عملت الحار. اللي ملي كتاكلش هريسه ما ياكلكش الحار، دونك ما ديروش الهريسه، ما ديروش فلفله حاره. دونك لي فيسكو سو فو مونجي با بيكون سي با لا بين دو ميت لا هريسه سوا لو بيمون فير. دونك سي با لا بين، دونك اون بو ليسي تومبي سي با اوبليجي. ابري شاكان كوم جي دي سي سكو نا لا ديسبونيبيليتي دون لا ميزون. فوالا دونك سي بون. دابا غنطفي عليه ونخليه يبرد حتى يبرد وغنبدا نعمر في الحشوه. دونك ملي غير نتسنى يبرد ونرجع معكم باش نوريكم الطريقه ديال الحشو. البنات انا رجعت معكم بعد ما الحشوه بردات اللي عملناها. دونك غنوريكم طريقه الحشو ديالها كيفاش عامله. دونك غناخذوا الكريب بحال هكا وغادي ناخذوا من الحشوه هي اللي بردات. دونك غناخذوا ونحطوا شويه في الوسط هكا ما نكثروش. فوالا فوالا ناخذ شويه غير هكا نقادوهم هكا مدياتنا ماشي مشكل، نطويهم بحال هكا. دونك كي نطويو البنات نوركو على العجينه، شفتوا كيطوي وركي هنا في هذا الفراغ ماشي مشكل، بحال راه كتسلمني. دونك نورك بحال هكا ونجيب نطوي هكا ونجيب اخرى حتى هي نطويها. دونك كيجي الشكل ديالهم بحال هكا، شفتي. دونك كنطويهم بحال هكا وكنحطو حتى كنكملو. نعاود نطوي وحده اخرى قدامكم باش تشوفوا. دونك ناخذو هكا الحشوه نحطوها في الوسط هكا. دونك كي قلت لكم البنات كنبقاو نشحروا في ديك البصيله والكفيته وداك الشيء حتى كتوقف تماما ما يبقاش فيها لاصوص ديالها. دونك كنطوي هكا بطريقه الطي كنتمنى تكونوا شايفينها. فوالا دونك كنطوي هكا نجيب الجهه الاخرى هكا ساهله ماشي شي حاجه صعيبه. كنورك كما قلت لكم هكا في الفراغ باش كيلصق.
ابخي البنات اللي غلبتكم تقدروا تلصقوها بالماء والدقيق، مي ما محتاجاش. دونك من بعد هكا ما عمرتها غنحطها طيب. تسمعوا يا البنات يا الغزالات. دونك غنحطو دونك دابا غنبداو نسمن. غناخد فيه هكا تاع الزيت وندهن المقله ديالي. دونك اون با برون ان بو دو لويل اون با فوالا ونحطها بحال هكا. دونك فوالا نحطوها البنات اون با ميت سور لو كوتي وين سدينا ونحطوها بحال هكا. اوكي ميم سي البنات ديالنا غيبداو يطيبوا كذا كوميتان. دوكا طيبي جوج 3 4 اللي بغيتي في دقه وحده. دوكا انا سبق لي وجهزتهم باش نربح الوقت باش ما يجيكمش الفيديو طويل. فوالا دوكا انا مثلا غادي ندير 4 في خطره انا باش نضيع الوقت باسكو الفطور قرب يأذن وراجلي خاصو يفطر. فوالا البنات تقدروا ديروا الحشوه كثيره كما عملت انا دابا وتقسموا على حساب القياس اللي بغيتو وديروها في ساك دو كونجيلاسيون وديروها في كونجيلاتور كوم سا لو جور و فولي فيغ تجيكم ساهله. نهار تبغيو تطيبوا تجيكم الحشوه يعني ساهله واجده عندكم. غير جبديها بكري حتى ديكونجلا ناتورالمون غير ما تسخنوهاش وتعمري بها طيب الكريم ديالك سوربريز تعمري بها او سواء ديروها بحال هكا تعمروها وتستفوها في المجمد في شي بلاطو حتى كتجمد تشد روحها تقبض روحها وتحطوها في شي بلاستيك بحال مثلا بالنسبه لي خدام في رمضان غير كتجبدي من الكونجيلاتور بحال هكا جاهزه وكتحطي في المقله كيبداو يطيبوا. Donc je sais que vous allez bien compris les filles. Donc j'ai dit que on peut par exemple préparer la farce en avance et on met la quantité au fur et à mesure qu'on veut. Par exemple si on a besoin pour 4 crêpes, 5 crêpes, on met dans le sac congélation, on met au congélateur. Le jour où on a besoin de faire, on prend juste la farce, elle est déjà prête. On la laisse décongeler normal, on ne la chauffe pas. Et après on fait les crêpes, on le remplit, on prépare directement. Si on unifie aussi, on peut les conserver comme ça. On peut les conserver comme ça. Donc on la remplit comme ça déjà rempli et fait. On le met dans un plateau, par exemple, comme ça en plastique, on met congélateur. Dès que ça devient bien congelé, on prend un sac congélateur et on met dedans, on met congélateur. Le jour où on a besoin, on va juste sortir du frigo directement sur la poêle. Donc, كما كتشوفوا البنات هيا يعني اما كيطيبوا نخليو ما تبقاوش تقلبوا البنات. دونك اون با تورني شاك فوا اون با لي ليسي بحال هكا اون با ليسي باش كنحسوا بهم يشدوا روحهم بيان يشدوا روحهم مزيان. مابقاوش غير تقلبوا باش ما يتحلش لكم العجينه. راهم كيجيو غزالين وبنات بحال كتاكلي في المسمن. طلع نقلب الزويته البنات نحدا كاع العوره. دونك ندهنو بحال هكا راه ديجا المقله مدهونه. دوك من التحت ماشي مشكل نخليو حتى نحسو بهم تحمروا مزيان. يا بخي ان شاء الله نحيدوهم. ودات طلع الحريره ديالي شوفها لا تحرق لي. هذه واحد الحريره درتها بواحد الطريقه صحيه ما كنديرهاش الناس بالدقيق. هذه الحريره كنديرها انا كتجي خفيفه وصحيه ما كتضرناش. هذه حريره مغربيه. دونك من بعد ان شاء الله غادي نقدم لكم طريقه التحضير ديالها ان شاء الله يكون عندي الوقت نديرها لكم. انا كنديرها بالشوفان. دونك الشوفان اللي حطيت لكم في واحد الوصفه اللي هو صحي يعني واللي بغى ينقص الوزن. فانا دونك انا راجل متبع الريجيم عملتها بالشوفان ما كان الدقيق وكتجي بنينه ما نقولش لكم حتى هي كتجي غزاله. حتى حنا كلشي كيجيبني والله خباتي حتى كيجي كلشي بنين. دونك غنقلبوهم هكا بشويه. دونك ملي تبغيو تقلبوا البنات غير بالسياسه فوالا هكا. دونك باقا ما طابتش غنرجعها. هذه البوطه انا ثقيله لا بلاك ماشي بحال لا بلاك ماشي بحال كما كنقولوا حنايا بحال البوطه ديال الغاز كتكون حاره دغيا كتهنا من حيت فيه. صافي ملي كيتحمروا من التحت كنقلبوهم على الجهه الاخرى باش كي
وتخليهم يعني كيتحمر على خاطرهم. دوك البنات مع نخليهم يطيبوا حتى يتحمروا من جوج جويه. دونك جو في ليسي كونتيني كوير لي في jusqu'à que ça devienne doré sur les deux côtés et après je vous montre à la finale comment يعني comment que ça ressemble. دونك غنخليهم البنات يتحمروا من جوج جويه، من بعد ما يتكمل التحمار ديالهم غنوريكم كيفاش الشكل ديالهم النهائي. دونك باش ما يجيكمش انا رجعت معكم من جديد البنات باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيكونوا. هما هادو كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. صراحه راهم كيجيو غزالات وخفافات وسهلين في التحضير يعني واقتصاديين وبطريقه اسرع. باش نبقاو نعجنو ندير لكم سمنه، انا كنعملها كمسمنات مع طريقتي. فوالا دونك كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم ان شاء الله. وما تنسونيش من التعاليق ديالكم وما تنسونيش من بارطاجيو وخصوصا عملوا لي لايك. يلا حبيباتي السلام عليكم، دمتم في رعايه الله ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديو القادم. فين غادا وعملي لي بعدا لايك واشتراك وعاد سيري ولا باقا مشاركش القناه ديالي اشتركي معايا. مرحبا بك، ما عندك ما تخسري. يلا باي، السلام عليكم.